هل تعلم أن هناك مخلوقا صغيرا بحجم كف اليد يحمل سما قد يقتل إنسانا في دقائق؟ هذا هو حلزون زمرد المخروطي. يعيش في المياه الدافئة للمحيطات الاستوائية. سمه أقوى من سم الأفعى ويستخدمه لصيد الأسماك. يمتلك سنا دقيقا يطلقه بسرعة رصاصة ليصيب فريسته. السم يحتوي على مركبات عصبية تشل الحركة فورا. العلماء يدرسون سمه لصنع مسكنات ألم أقوى من المورفين بعشرات المرات دون أي إدمان. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لمزيد من الحقائق المذهلة.